السلام عليكم. المهم، شكرا على 500 مشترك، وإن شاء الله راح أرد على الكل. فعندي موضوع تبع الإيدس وهيك أشياء. الصراحة أنا عيني مريضة، عيني واحدة مريضة مغطياها بإماضة، فالعين الثانية كمان هي مرضت، فما راح أقدر أبقى أمنتج كتير أو أرسم كتير، لذلك راح أخذ فترة استراحة لحد ما أشفى ثم أرجع إن شاء الله مثل القصر. يما. المهم إن شاء الله بسوي لي كل إيرز. ثانك يو. باي.